فطور عائلي، وبطبيعة الحال الشاي ديال المريوت وشاي الشيح الخريصي. مازلت عامله حمية وهما عاملين تشيشه وانا عامله كينوا نسقيها وشوية الروز، يا اما نسقي بالروز يا اما بالكينوا القليل منه فقط. هذا غدايا، هما غداهم هذا دايرين تشيشه الشعير البلدي. وهذا ها هي اللي شفتوني حطيت هذا الفول. المهم الحمية والشايات بطبيعة الحال ما تنساهمش، الشيح والمريوت. هنا نضجت الخضر نعملو نسكيو بطبيعة الحال طبيسيل بوحدي فيه كينوا والروز. الحمية لابد منها. هنا كل واجد ديال وليداتي بالشعير تشيشه بلديه ما شهيتكم. وهنا طبيسيلي ديال الروز مع الكينوا، الروز sans gluten. بغيت تقول لك عبد الرفيع، انا غشاش. لا، ما قلت والو، انما الامم الاخلاق ما بقيت، انما الامم الاخلاق ما بقيت. هذه العشاء ديال الدراري، وانا غناخد soupe ديال الخضر الصليبية.